لم يكن العام 2020 سهلا على لبنان الذي يعيش أسوأ أزمة اقتصادية ومالية في تاريخه، حتى جاء انفجار مرفأ بيروت يوم 4 من أغسطس الذي عمق الجراح أكثر. ومع اقتراب هذا العام من إسدال الستارة مثقلا بأحداث فظيعة على لبنان، استعرضت مديرة مكتبنا في بيروت جوال مارون أبرز المحطات السياسية والاقتصادية التي قامت بتغطيتها خلال هذا العام في هذا التقرير. وافقتنا مديرة مكتبنا جويل مارون بتفاصيل المداهمات التي تمت في ساحة رياض الصلح وتعرضت لها والمصور للأذى. رميت علينا قنابل مسيلة للدموع وبذلك أصابتنا وبطريقة مباشرة. كنا معكم بتغطية الانفجار الذي وقع في المرفأ في العاصمة بيروت، ويمكنني هنا أن أذكر أن هناك عدد ليس ببأس من الإصابات وبالتالي من القتلى. فخامة الرئيس، اليوم بظل كل هيدي المعمعة اللي عم نعيشها سياسيا، العالم عم تسمع من حاكم مصرف لبنان عم بيقول انه بعد شهرين من هلا الاحتياط رح يصير غير كافي. شو فينا نقول بهذا الموضوع؟ راح بيخلص مصريا. وما خلصت إليه هذه الجلسة الثالثة من المفاوضات أنه إذا لم يقبل الإسرائيلي بالطرح اللبناني سوف يتقدم الأمريكي بطرح هوف. أبرز ما ركز عليه الرئيس الفرنسي في هذا المؤتمر الصحفي هو أنه أخذ من القوى السياسية التي كان قد التقى بها وعدا بتشكيل الحكومة خلال 15 يوما من الآن. كذلك يمكننا أن نرى الدخان ما زال يتصاعد من على هذه التلة التي وقعت عليها العملية أمس. فإذا مشاهدينا كنا معكم من الحدود الجنوبية مع فلسطين المحتلة. دولة الرئيس، الخروقات الإسرائيلية بالجنوب اللبناني مستمرة، وحضرتك ذكرت قد ايه تمسك لبنان بالقرار 1701، وبالتالي كلام نتنياهو الأخير كان فيه تهديد مباشر للبنان. اليوم أين المجتمع الدولي من ذلك؟ كنا معكم مشاهدين طيلة هذه السنة بتغطيات حصرية ومباشرة من المقرات الرسمية وكذلك من الأحداث الساخنة على الساحة اللبنانية. سنبقى معكم في السنة المقبلة لننقل لكم كل هذه الأحداث الجديدة من المقرات ومن الشارع اللبناني وبكل موضوعية. جوال مارون لصوت العرب، بيروت.